الضربة ولي عمي. سالفتك شنو؟ الله يخليك، اخذتنا من الصياحه، كل شيء ما اخذنا منك. احكي شنو؟ والله اخويا، انا اخويا. بيك ايش بيك؟ ولك هاي الفواتح المعدله، لو عندي هيك فاتحة ايه؟ اموت العشيرة بستر. مرة مرة. يلعب شنو؟ مرة. ايه؟ ما شايف نسوان. ليش ما عندكم نسوان هناك؟ عندنا نسوان بس حصن يا بعد. احكي عين، ايش بيك صار من ابوك؟ احكي. بعد طقه. يا معود احكي. ها شنو هاي؟ بعد 20 سنة ما تريك شلع. شايكم شايكم. تعال وين؟ عيني انت منو؟ وين رايح؟ ابويا. وين رايح؟ راح افول زبيب وارجع. لك عيني انت منو؟ شنو؟ ليش؟ شلون طبيت البيت؟ ايش دلاك علي؟ ايش جابك لي؟ غير فهمني. طقني بزبيب. يا ببتو عليك يا بكو يا بالزبيب. يمي. مو هذا راح يطيح حظ الزبيب. هو هيك. طقني بالاخر. ذلف. شنو؟ ما عندكم خيارات؟ شو قمت الشهة والعياذ بالله. عيني انت منو؟ شنو؟ ليش؟ شلون طبيت البيت؟ ايش دلاك علي؟ غير فهمني. هي شنو هي هنيا يا معودين؟ مرة مرة. مشوه شنو ما عندك مرة هناك انت؟ عنده مرة كان رئيس عرفها وحده. تالي. يا دير بالك علي دتو. يمي. لا يصير علي قدر عيوني وانا حير بين نص الليالي. ايوه معلش يصير غدر علي. ما انت كافي عاد، شو عرفت عني ايش تنطي هالقد؟ فد وحده وحده. هاي مال اخر نظرة يا بعد. فد وحده يلا يلا. ولك شو صرت خفيف؟ اقول لك شو وجهي نمل بس احس روحي مسيطر. طقني بزبيب. دتو. قام يشتغل الزبيب. لبن ما عندك لبن؟ روح هناك عين ارتاح ويا، روح يلا. تعال. كافي عاد رجلك. تعال. تعال يا علي تعال. دور. الله يساعدك يا ابويا. هلا. شنو؟ هلا. انا وشنو؟ اقول لك ابويا هاي المرة تقول لي احكي شو اقول لي؟ ياهم منهم قول فلان. شنو؟ الشر يقول فلان. المرة المرة. اياهم منهم هم ثلاثة. انت عندك ثلاث احتمالات. اول احتمال منا كان خالتي زهرة عوف. وذاك الزلمة الحيل عوف. اعوف هذا. عندك هاي المرة كانها العافية. يعني ليالي. ايوه. هي ايش قالت لك؟ قل لي احكي شو اقول لي؟ شكو بقلبك احكي. وانا خالك. طقني بزبيب مع الطريق. احسنت احسنت. رايح يعني. وي. سف. ولك تعال. ولك لا متلوم متلوم. شلون احكي وياه وذاك رجلها قاعد عيب؟ من وين؟ ذاك زلمة حيد اشد. زلمة.